تخيل معايا إن الدولار اللي كل الناس بتتخانق عليه بقى مجرد ورقة ملهاش لازمة، أو إن كل حاجة بتشتريها من أول الموبايل اللي في إيدك لحد الأكل اللي على السفرة بقى متحكم في سعرها قرار بيطلع من الصين. السياسة مش أخبار، السياسة أسرار. اللي بيسموها النهاردة حرب اقتصادية بين أمريكا والصين دي مش مجرد عناوين في الأخبار، دي حرب وجود، حرب هتحدد مين هيحكم الكوكب ده في ال100 سنة الجاية. من ساعة ما ترامب دخل البيت الأبيض في 2017 وهو فاتح النار على الصين، لكن الحكاية أعمق من كده بكتير، لأن الرصاصة اللي بتطلع من واشنطن أو بكين مش بتقف عندهم، دي بترشق فيا أنا وأنت. السؤال مش بس مين هيكسب، السؤال هو هل الدولار هيفضل ملك متوج على عرش الاقتصاد العالمي، ولا التنين الصيني جاي عشان يقلب الترابيزة على الكل. وما تنساش لايك وكومنت واشترك في القناة، ويلا بينا نكمل. عشان نفهم ايه اللي بيحصل النهاردة لازم نرجع بالزمن لورا شوية لسنة 1991. الاتحاد السوفيتي انهار وأمريكا بقت بطل العالم الأوحد اقتصاديا. في التسعينات أمريكا لوحدها كانت بتمثل ربع اقتصاد العالم كله 25%. الصين كانت يدوب 1.5%، يعني ولا حاجة. الدولار كان بيستخدم في 80% من تجارة العالم. اليوان الصيني محدش كان يسمع عنه أصلا. المعادلة وقتها كانت واضحة زي الشمس، أمريكا بتفكر وتبتكر عن طريق أبل ومايكروسوفت وجوجل، والصين بتصنع وتلمع وتصدر، مصنع العالم زي ما كانوا بيقولوا. لكن الصين كانت بتطبخ طبخة تانية خالص. سنة 1990 اقتصاد أمريكا كان أكبر من اقتصاد الصين ب15 ضعف. بعد 20 سنة بس، يعني في 2010، الفجوة دي قلت وأمريكا بقت أكبر بحوالي ضعفين ونص بس. النهاردة في 2025، يعني بعد 15 سنة، الفجوة دي بقت أقل من الضعف. الفرق بيقل بشكل جنوني، بشكل أمريكا نفسها مش قادرة تستوعبه. وده ليه؟ لأن الصين قررت إنها مش هتكتفي بإنها مصنع العالم، قالت أنا هلعب في ملعب الكبار، وضخت أكتر من 60 مليار دولار سنويا في الذكاء الاصطناعي، وخلقت وحش تكنولوجي اسمه هواوي اللي سيطر على شبكات الجيل الخامس لدرجة إن أمريكا اعتبرته تهديد للأمن القومي العالمي. فرضت عليه كل أنواع العقوبات اللي ممكن تتخيلها أو ما تتخيلهاش. والنتيجة، اسفين يا أمريكا تيجي متأخر والله، هواوي لسه واحدة من أقوى شركات العالم في الجيل الخامس. وده يوصلنا للسؤال الأخطر، هل أمريكا فعلا مستعدة إنها تسيب العرش اللي قعدت عليه أكتر من 70 سنة، ولا إحنا داخلين على حرب عنيفة مفيش منها هروب؟ الاقتصاد في الحرب دي مش مجرد أرقام، ده سلاح متكامل، كل دولة معاها ترسانة أسلحة تستخدمها عشان تكسر عظم التانية. سلاح أمريكا، الأدوات القديمة اللي لسه شغالة. أول أداة في إيد أمريكا العقوبات المالية. أمريكا معاها ريموت كنترول لنظام المال العالمي، بضغطة زر توقف أي شركة أو أي دولة تماما، زي ما عملت مع هواوي مثلا، قطعت عنها خدمات جوجل والبنوك، خلتها تايهة في الساحة. تاني أداة في إيد أمريكا الدولار، القنبلة النووية المالية. بما إن العالم كله بيتعامل بالدولار، أمريكا تقدر تقول لأي دولة دولاراتك دي خلاص مش نافعة، في ثانية تلاقي حساباتها متجمدة واقتصادها بيتخنق، زي ما عملت مع روسيا بعد حرب أوكرانيا. تالت أداة في إيد أمريكا منع التكنولوجيا، تقفل الحنفية. أمريكا ماسكة الحنفية بتاعت التكنولوجيا المتقدمة، الرقائق، الذكاء الاصطناعي، وكل اللي بيشغل المصانع والجيوش. تقول للصين هقفل عليك العقل اللي بيشغل الدنيا عندك، وفي نفس الوقت تدعم شركاتها عشان تفضل متقدمة بخطوة أو بخطوة. رابع أداة في إيد أمريكا التحالفات البديلة. أمريكا ما بتحبش تلعب لوحدها، دايما بتشوف حد يحاسب معاها على المشاريع، فتروح للهند وأوروبا والخليج وتقول لهم سيبكم من الطريق الصين بتاع الحزام والطريق، وتعالوا نعمل احنا طريق مع بعض كده على الضيق يربطنا ببعض، كده تحاول تعمل شبكة اقتصادية تكسر بيها نفوذ الصين. السؤال، تفتكر الصين شايفة كل ده وساكتة؟ ما اظنش. الصين عندها دروع تصد بيها أسلحة أمريكا، أو على الأقل تقلل من تأثير الضربات دي، وكمان عندها ترسانة خاصة بيها مش سهل إن حد يوقفها. احنا هنحاول نقسم الأسلحة الصينية لشقين. أول شق هو الدروع، ده محاولة للسيطرة أو لمواجهة الهيمنة الأمريكية، وتاني شق هي الأسلحة محاولة فرض الهيمنة الصينية. فنبدأ بالدروع الصينية.
أول درع عند الصين المصانع اللي ما بتنامش. الصين هي ورشة الكوكب، أي عقوبات أمريكية هتتصدم بحقيقة صادمة. من غير مصانع الصين الدنيا كلها تتعطل، من أول الموبايل اللي في جيبك لحد قطع غيار الطيران. تاني درع عند الصين المعادن النادرة، دي الحتت الصغيرة اللي بتشغل التكنولوجيا كلها، من الموبايلات لحد الصواريخ. الصين ماسكة السودة في إيدها، لو الغرب ضغط عليها ومنع عنها التكنولوجيا هترد هي كمان وتقفل الحنفية، ويبقى لا يمين ولا شمال، لا شرق ولا غرب، محدش هيبقى عنده تكنولوجيا. وللدرع الأسواق البديلة، بدل ما تعتمد على أمريكا وأوروبا بس، الصين فتحت أبواب في أفريقيا، أمريكا اللاتينية وآسيا وروسيا كمان. يعني لو باب اتقفل في غيره 10 مفتوحين. تاني شق الأسلحة الصينية، الهجوم المباشر. أول أداة في إيد الصين الحزام والطريق، الفخ الذهبي. الصين مش بتقول تعالوا معايا بالكلام، دي بتبني موانئ، سكك حديد، طرق، محطات كهرباء، وتدي قروض بالمليارات. النتيجة الدول دي مربوطة بالصين. لو سددت القرض الصين كسبت طريق جديد، لو معرفتش تسد الصين تاخد أصول البلد. في الحالتين الصين كسبانة، يعني كسبانة. تاني أداة في إيد الصين اليوان واليوان الرقمي. الصين بتقول للعالم ليه تفضلوا تحت رحمة الدولار، جربوا اليوان. ومع النسخة الرقمية بتحاول تعمل بديل حقيقي يقلل من هيمنة أمريكا ويبدأ هيمنة الصين. تالت أداة التكنولوجيا المتقدمة. الصين بطلت تبقى مجرد مقلد، دلوقتي بتنافس في الذكاء الاصطناعي، شبكات الجيل الخامس، تسعى إنها تصنع رقائقها بنفسها عشان ما تبقاش تحت إيد أمريكا وتخلي العالم كله هو اللي تحت إيدها. الخلاصة أمريكا ماسكة الريموت بتاع العالم، لكن الصين مش مجرد متفرج، معاها دروع تمتص الضربات وسيوف تهاجم بيها. التنين مش بس بيدافع، التنين دلوقتي بيزحف لقدام. اللي انت شايفه قدامك منتج عادي ممكن يتحول في لحظة لسلاح قاتل، وده أخطر ورقة الصين بتلعب بيها. العربيات مثلا، المصنع اللي بيطلع لك سيارات عادية في ظرف أيام وأسابيع يقدر يطلع دبابات ومدرعات. أو الرقائق والإلكترونيات مثلا، نفس الشريحة اللي في الموبايل ممكن نعدل على النسخة بتاعتها شوية ونركبها في صاروخ موجه أو طيارة من غير طيار. الأدوية والمستلزمات الطبية، بعد كورونا اكتشفنا إن اللي ماسك سوق الأدوية والمواد الخام بتاعتها يقدر يرقع أي دولة. يعني الصحة نفسها بقت ورقة ضغط سياسي. الطاقة والموارد، الصين وروسيا بيستعملوا الغاز والبترول والمعادن زي السلاح بالظبط، يفتحوا الحنفية على مزاجهم ويقفلوها عشان يضغطوا على أوروبا وأمريكا. الخلاصة أي دولة عندها قاعدة صناعية ضخمة يبقى عندها جيش خفي جاهز يدخل المعركة في أي وقت. الحرب مش بس في المصانع والبنوك، دي كمان حرب جغرافيا، مين اللي هيبني الطرق والمواني والمطارات اللي هتربط العالم كله في المستقبل. الصين شغالة بمشروع الحزام والطريق، بتحط مليارات في آسيا وأفريقيا وأوروبا، وعايزة ترسم خريطة تجارية جديدة تبقى هي المنبع فيها. أمريكا وحلفائها صحوا متأخر، لكن دلوقتي بيحاولوا يعملوا مشاريع بديلة لمشروع الحزام والطريق، زي الممر الاقتصادي اللي بيربط الهند بأوروبا عن طريق الخليج وإسرائيل. الهدف يقدمه للدول دي بديل عشان الدول دي ما تقعش جوه شبكة الصين. اللي بيمسك القلم ويرسم الطريق هو اللي بيتحكم في اللي ماشي عليه، وده لب الصراع، مين هيرسم خريطة المستقبل. لما نحط الصورة كاملة، الدولار والعقوبات في ايد امريكا والمصانع والموانئ والقروض في ايد الصين، السؤال ما يبقاش مين سلاحه اقوى، السؤال الاخطر مين يقدر يوجه الضربة اللي تخلي التاني يقع وما يرجعش يقوم تاني. قول لي في التعليقات شايفين مين هينتصر، الدولار والعقوبات الامريكية ولا مصانع الصين ونفسها الطويل. في الحلقة الجاية هنفتح ملف التحالفات الدولية، هنشوف مين واقف مع مين بجد ومين بيلعب على حبلين، وازاي التحالفات دي ممكن تقلب الطاولة في ثانية. وخليك فاكر انك تعمل لايك وكومنت وتشترك في القناة وتشوف الحلقات اللي فاتت، وتستنانا في الحلقات الجاية حد واربع الساعة 9 بالليل.